سلام البنات، واش راكم؟ ça va لاباس؟ نتمنى تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة. اليوم جبت لكم فيديو مختلف شوية، نهار كامل من الكوزينة حتى للبحر. رحت مع عائلتي، رحت مع ماما وراجلي وولادي، كنا فوتنا نهار يهبل، نحينا الطاقة السلبية ودخلنا الطاقة الإيجابية. أنا البنات كنت درت معكم وصفة المسكوتشو ووصفة الكيكة ال boudoir المحشية بالفواكه. هنا البنات كنت حطيت 6 عدمات parce que أنا ال moule تاعي كبير، وكاس زيت وكاس سكر. راح نباتي المكونات الكل مع بعضهم حتى يطلع معايا الخليط مليح ويولي ابيض. لهنا شوفوا البنات بعد ما باتيته مليح لمدة 3-4 دقائق، شوفوا كيف ما جاني. راح نحط عليهم مغرف تاع la vanille وزوز ساشيات، 2 sachets تاع الخميره الكيميائية. راح نصفيهم وراح نروح نحط زوز كيسان تاع فرينه. انا كانوا جاوني زوز كيسان فرينه، راح نصفيهم بالصفايه. البنات لهنا الصفايه تاعي ما لقيتهاش الكبيرة، قاعدة ندير بصغيره شوية غبنتني. نبدا نصفي بشوي. الكيسان تاعي جاوني زوز كيسان فرينه في 6 عدمات وكاس زيت وكاس سكر، زيت ناقص صباع. راح نصفي الفرينة تاعي اللي جاوني زوز كيسان. والبنات هنا كاين يحط لها الحليب، انا ما نحط لهاش الحليب وتجيني خفيفة. صراحة الحليب ما حبتش تصلح لي، صلحت لي غير هادي. نحب ندير الوصفة هادي من بكري نديرها، ما حبيتش نبدلها. هذه هي طريقه تاعي في المسكوتشو. لهنا البنات راح نباتي شوية وراح نحي نجيب ال moule تاعي، نكون دهنته بالزبده وفارينه ونحط عليها المكونات تاعي اللي كنت باتيتهم كل مع بعضها. لهنا شوفوا البنات، شوفوا كيف ما هي العجينة، ماشي قاعدة تتقطع، قاعدة تجيك طول خلاص. هذه هي العجينة اللي نسحقها. كيف هكا البنات كي تهزاها وتتقطع عرفاها بلي اي ناقصه فرينه. كي تجي كيما هكا خط واحد ماشي قاعدة تتقطع عرفاها بلي راهي قد قد. انا البنات كنت حطيته في ال moule بعد ما دهنته كما قلت لكم، ودخلته طاب من تحت، جيت طيبته من الفوق. شو كيما جاني خفيف كيما راه هذوكم، بعديك نقصهم معاكم في اخر الفيديو في البحر. انا البنات ما كانش عندي شوكولا، كنت عندي شوية confiture، دهنته بال confiture، درت عليه شوية كاوكاو شوية مكسرات، ودرت عليه شوية la crème chantilly زينتها، ودرت لي مع عندي شوية les cerises، ودرت une fleur rouge تابع les cerises. انا البنات عندي les boudoirs، درت شوية grenadine في الماء، كنت حركتهم، حطيت شوية vanille ونغمس فيهم هذاك les boudoirs تاعي، نشربهم مليح ونحطهم. هنا كانت شوية غلطه البنات، كي تكونوا رايحين للبحر ما ديروهاش مليح، ما تختاريوهمش، شربوهمش مليح، juste برك juste ما يدخلوا هاك تخرجيهم، parce que ام في البحر دوك ما يطولوا مع سخانه راح يوليو لي خلاع، راح تدوب معاك خلاع، حتى la crème ديالها يابسة، ما ديريهاش طرية كما مالفه. هنا البنات كنت درت ال couche الاولى، غطيت ال boudoirs، درت فوقهم les fruits، زيد عاودت درت عليهم les boudoirs، وراح دركا ندير la crème chantilly الطبقة الاخيرة، وراح نحط عليها هنا كانت عندي super crème، ما كنتش طيبت البنات، كنت راح نطيبها في الدار، درت عليها super crème وحطيت درت زينت درت pique-nique داي ب la crème chantilly. وكانت هذه الوصفة البنات، راحت لي المونتاج كامل اللي كنت صورته. هنا البنات قاعدة نوجد في ال service تاعي تاع القهوة والتاي، كنت درت كلش rose parce que ال thème تاعي تاع القهوة كنت حنديرو rose، وراح نوجد ال panier تاعي ونبدا نوجد كلش باه نروحو للبحر. لهنا البنات شوفوا وجدت ال service كامل تاع التاي تاع القهوة، وجدت سكريه وجدت كلش، حطيت هذاك le drap باه نفرشو فوق الطابله، لهنا باه نفرشها فوق الطابله، حطيت الكيسان تاع ال jus، حطيت البريق، حطيت كلش les assiettes باه كي نقص la tarte نحطهم فيها، حطيت aussi هادي نهزو بها la tarte، حطيت موس، حطيت كلش les paillettes. البنات اللي عندها رحله تشوف الفيديو تاعي باه ما تنساش واش ما تنسى. انا البنات كنت عندي bouquet de fleurs في ال rose تبع ال thème، حطيت aussi باه نزين به الطابله، وحندي نوجد معايا طابله الغداء، les porte-manger تاع الغداء. انا كنت قليت فلفل حلو راح نقفل عليه، ودرت بطاطا سلاطه كنت زينتها بالعدم وشوية سينوج من الفوق باه تجيني مزينة، وبطاطا مقلية bien sûr غنية عن التعريف اللي لازم في البحر نديوها. وقليت الطماطم وقليتها bien، رحيتها وقليتها بالثوم، فوحتها كلش، وقليت aussi الجريوات، ومن بعديك زدت حطيتهم في هذيك la sauce وقليت معاهم قرينين حار وطيشتهم عليهم. لهنا البنات وجدت كلش، حطيت كلش بعد نديروه في الطوموبيل وتبدا رحلتنا. هنا البنات انا راكبين رايحين متوجهين للبحر، انا والزوج والاولاد رايحين عند ماما، نهزو ماما من هيك نقلعوا للبحر. هنا كنا وصلنا للبحر، حطيت الطابله تاعي، كان حطيت la nappe تاعي في ال jaune، وحطيت الطابله تاعي تاع الغدا، كنت اللي قليتهم الكل. كنت راح نشري دجاجه، للاسف نسيت، normalement في ال programme الدجاجة محمرة، نسيت صحن تاعها واجد، عمرته فرماج وخلاص. هنا البنات هذا كان غدانا خفيف ظريف. البنات تقدروا تخلقوا جو بأقل تكلفة، مش محتم يكون عندك سوارد ياسر باه تخلقي جو وتخلقي ambiance وتخلقي كلش. لهنا البنات كنت كملنا الغداء تاعنا وحطيت صينية القهوة، كنت وجدت معنا المسكوتشو، وجدت معايا هذيك la tarte تاع pique-nique day، كانت جات خفيفة كيما ريشة، خسارة كانت سخانة هنايا 40، كانت دبت معنا شوي بصح معليش جات مليحة تهبل، عجبتنا الكل شكروني. كنت فرحانة بالبحر، فرحانة بالشكر اللي شكروني، قالوا لي كنتي طيبتي كلش مليح وفحلة وربي يعطيك صحتك ان شاء الله، ومدوم كان الصحة والدعاوي الخير. لهنا البنات الدراري كانوا عاموا قاعدين وجاو باه يشربوا معنا قهوة، أنا وماما والزوج ولادي قاعدين نشربوا في قهوة. شوفوا هنا كنت قصيت معاكم المسكوتشو تاعي، شوفوا كيف ما جاني خفيف، دوكا تقصوا معاكم. شوفوا ماما قالت نعتلكم كيف ما جا خفيف، وتنعتلكم كيف ما راح تقصوا وتشوفوا كيف ما جاني. وش راح نقول لكم البنات، لهنا كنت كملت الفيديو تاعي. هنا قلت لكم شوفوا البنات la tarte تاعي كيف ما كي بليتها ياسر، غلطت غلطة aussi كي بليتها ياسر ماهيش تاع بحر، normalement خليتها واقفة كشغل les boudoirs تاعي ما شربتهمش مليح، sinon تجيني علامة. toute façon البنات لهنا كنت كملت الفيديو تاعي معاكم، ونقول لكم ما تنساوش تبارتاجيو الفيديو مع اصحابكم وحبابكم، وتدعموني ب like والاشتراك و commentaire.